خريج بلا من تحت القاع، الكل يسمع ويشوف. إذا حلمك ضاع بتكون شجاع، واجه بساع الخوف. خريج بلا من تحت القاع، الكل يسمع ويشوف. إذا حلمك ضاع بتكون شجاع، واجه بساع الخوف. خريج بلا، خريج بلا. من متى الابراج تتحكم بواقعنا؟ توكلنا على الله من يوم ما خلقنا. تتشائم من يوم ورقم ولون، خرافات وعادات ما الها اي معنى. دم بدل الحبر طلس، مو سحر شعوذه ودميه الفودو. افكارنا هشه انتشار وطشه، حايرين فقط بال follow. لكن اللي يأسفني محتوى هادف معدوم. اهم شيء يتمركزوا حتى لو كان بالنسبه لهم مو مفهوم. لكن اللي يأسفني كل من ابدع مظلوم. امكانيه مهاره احتراف عددها يجتاز اعداد النجوم. افكارنا هشه انتشار وطشه، حايرين فقط. خريج ابداع يسمع ويشوف. خريج ابداع يأسفني كل من ابدع مظلوم. خريج ابداع، خريج ابداع من تحت القاع، الكل يسمع ويشوف. إذا حلمك ضاع بتكون شجاع، واجه بساع الخوف. خريج ابداع من تحت القاع، الكل يسمع ويشوف. إذا حلمك ضاع بتكون شجاع، واجه بساع الخوف. خريج ابداع، خريج ابداع. مجتمع كل همه زائد 18، يبحث عن الجسبوت حتى يطلع ناقش عطال بطل ما كل يصده ويرده يشرب فضايح مني. مر بحالة عطش، نيتهم عاطلة قراراتهم باطلة سلبياتهم حطمت موازين الكون. غش وواسطة ثقافة هابطة طال سباتهم متى منا يصحون. بس اللي معجبني ليش يحرموا موسيقتي؟ ما قتلت احد ما فجرت مسجد، هذا هو واقعي وحقيقتي. بس اللي معجبني ليش يقيدوا حريتي؟ ما سرقت احد ما ناقشت ملحد، لو لاني لسان لمدينتي. من متى الابراج تتحكم بواقعنا؟ توكلنا على الله من يوم ما خلقنا. خريج ابداع. مجتمع كل همه زائد 18، يبحث عن الجسبوت حتى يطلع ناقش عطال بطل ما كل يصده ويرده يشرب فضايح مني. مر بحالة نيتهم عاطلة قراراتهم باطلة سلبياتهم حطمت موازين الكون. غش وواسطة ثقافة هابطة علي وقف بصفه. بس اللي معجبني ليش حرموا موسيقتي؟ ما قتلت احد ما فجرت مسجد، هذا هو واقعي وحقيقتي. بس اللي معجبني ليش يقيدوا حريتي؟ ما سرقت احد ما ناقشت ملحد، لاني لسان لمدينتي. امشوا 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 امشوا. زين.